السلام عليكم البنات، الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير هانيين؟ تنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ومبروك عواشركم. الله يدخل عليكم هاد رمضان بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي. اليوم غنشارك معكم البنات البريوات باللوز، تيجيو زوينين والاجواء ديال رمضان. غنخرجكم معايا البنات تشوفوا كي دايرين الاجواء ديال رمضان الرائعة البنات. والله ما كاين بحال هاد الجو، تتصيبوا جميع انواع ديال التمار، تتصيبوا اللوز، تصيبوا الكركاع، تصيبوا كلشي البنات موجود تبارك الله. فين ما مشيتو تصيبوا داكشي. هنايا البنات انا غنبدا معكم باللوز. راه جبت هنايا اللوز كيلو وشي حاجة تقريبا، خويت عليه الماء طيب باش يرطاب ليا، نحيد ليه ديك الجلدة ديالو. غنخليه شي 6 دقائق بحال هكاك حتى تيرطاب شوية صافي، وغنبدا نفسخ فيه. هنايا البنات انا فسخته ودرت ليه وحلاطه ديال الفران، وسرحت فوق هذاك المنديل وخليته تينشف. ضروري البنات اللوز ينشف، ما طحنوش هواية باقي سارد، ضروري ما ينشف. خليت وانا نشف مزيان كاع صافي، وغنشد النص ديالو البنات غنقليه، والنص ديالو غنخليه. هو دابا درت النص ديالو يتقلى، والنص ديالو غنخليه غنطحنو هو والسنيده البنات باش يجيني معلك وزوين. وهذا اللي تتقلي وراه تجي ديك اللمطه ديالو النسمه تجي زوينة، تيجي فيه واحد المذاق زوين صافي. البنات هنايا انا غنبدا نطحن معاكم داك اللوز اللي فسخته، النص ديالو اللي قليت غندير معاه السنيده وغنطحنو مزيان وغنرجعو بحال العقدة. وعاد غنوريكم المقادير اللي غندير معاه ان شاء الله، نوريكم طريقتي. دابا راه كل واحد وطريقته كيفاش يصايبو، غنوريكم انا طريقتي كيفاش ندير ليه صافي. هنايا راه بديت تنطحن فيه، ها نتوما شوفوا تيجي معلك. مازال من غديروا ليه المقادير الاخرين غيزيد يتعلك اكثر. هو هاد اللي ما تيكونش مقلي البنات راه دغيا تيتطحن بالزربه تيتعلك، اما اللي تيكون مقلي شوية تيبقى خاصك تعطيه الوقت باش تطحنيه مزيان باش يجي معلك. السنيده البنات على حساب الذوق، انا تندير حتى 4 المعالق 5 في الكيلو، ولكن نتوما على حساب الذوق ديالكم. هو هنايا البنات انا طحنته كامل، شوفوا كتيجي. هو داك اللوز اللي مقلي في الزيت حتى هو طحنته مزيان، واللوز الاخر اللي في الجنب اللي ما مقليش هو بحال في اللون. غنزيد هنايا معلقه ديال ال confiture كبيرة، راه تجيب لي ديك التعليكه زوينة. غنزيد معلقه كبيرة ونص ديال الزبدة. الزبدة البنات تكون ديال العبار، حيت ديال العبار تعطي واحد المذاق زوين، ولا ما كانش غديروا الاخرى ديال البواطه. ولا غندير هنايا نص معلقه ديال القرفه، ما تقويش القرفه باش ما تغلبش لكم على المذاق ديال اللوز. غندير هنايا المزهر، غنعجنو بشوية ديال المزهر. والبنات انا ديما تنسى لكم شي حاجة، هنايا راه نسيت عاد زدت حتى الاخر ال sachet ديال vanille ديال الزهر. كما قلت لكم البنات هذاك ال sachet ديال الزهر حتى هو تيعطي واحد المذاق زوين، واحد le goût زوين لهداك العقدة ديال اللوز، تيجي فيه مذاق واعر صافي. غنبقى نخدم فيها بيدي بحال هكا، تندخل هذوك المقادير كاملين مع بعضياتهم صافي. وغنرجع نتلاقى معاكم، غنديكم معايا البنات، غنجيب الورقة صافي. خلطت هادشي، صايبته قاديته، صايبته قبل وقاديته، خليتها ترتاح، درتها في واحد البلاستيكه خليتها ترتاح. وغنمشي البنات خرجكم معايا نجيب الورقة نوريكم منين تناخذها. انا تنصايبه في الدار، ولكن مع ضيق الوقت وداكشي مشيت خديتها من الزنقة. ها نتوما البنات انا مشيت، ها هو السيد تيصايب فيها، راه زوينة واحد الورقة البنات زوينة، وتجيبوها طرية تيصب قدامكم صافي، وتجيبوها ديك الساعة تخدموا بها. هنايا البنات ملي خديت الورقة دزت عند مالين التمر، تبارك الله التمر على الاشكال والانواع، على مزينات، وخديت التمر صافي ورجعت للدار. هنايا البنات هانتوما كما تشوفوا الورقة وداك اللوز راه شديت درت ديك كويرات صغيورين. انا راه تندير البنات البريوات صغيورين، ما تنديرهمش كبار، صغيورين بزاف كاع، راه في الكاميرا تتبينهم كبار ما عرفتش علاش. صافي دابا ها نتوما شوفوا قداش الشكل ديالهم. صافي دابا غنبدا نقطع في الورقة، نوريكم انا كيفاش نقطعها. تناخذ المسطره البنات باش تيجيوني دوك الاشرطة تيجيوني قد قد، والبريوات تا هما تيجيو قد قد، ما تيجيش شي كبير وشي صغير. صافي غنبقى نعبر بالمسطره تنقطع داكشي اللي غنحتاج غنصايب بيه. ها نتوما كما تشوفوا دابا غنستمر بهذه الطريقة البنات. ها هي البنات اللي جبتوا الورقة خدموا بها بنفس النهار، ما تخليوهاش تبات، ولا حيت لا خليتوها تبات راه ما تتبقاش ما تتعاونكمش في الخدمة باش تخدموا البريوات على خاطركم. تندير البنات انا تنسرح هاد الاشرطة بحال هكا واحد حدا واحد باش تتسهل عليا. صافي وتنبدا نخدم. هانتوما شوفوا الطيه كيفاش ندير ليها. اي حاجة وحيده اللي درتها البنات غلطت فيها هي كان عليا نجيب الورقة صغيرة، ما نجيبش ديك الكبيرة، مع ضاعت ليا الورقة. جبت انا الورقة ديال بسطيله كبيرة ما ديتهاش فيها وجبت الكبيرة، كان عليا نجيب الصغيرة حيت انا غندير بريوات صغيورين باش ما تضيعش الورقة. هادي قلتها لكم البنات كنصيحه حيت انا ضاعت ليا الورقة. صافي غنستمر بهذا الشكل. شوف كيفاش تندير داك المثلث تنبدا غاده تنلوي. هنايا البنات انا كملتهم، ها نتوما راه جاو على هذا الشكل، تيبانو كبار ومن صغيورين الصراحة. صافي دابا غنبدا نقلي البنات كما تتشوفوا، غندير في العسل وغنخليهم يشربوا العسل. ها هي ملي تبداو تقليهم ما تخليهمش يتحمروا بزاف، غير يبداو يتذهبوا صافي وتتهزوهم تحطوهم في العسل باش داك اللوز اللي لداخل تيبقى طري ما تيقصاحش مع العافية، وتيبقى ديك الورقة تتجي مذهبه وتتجي زوينة. ها نتوما شوفوا انا راه اللون ديالهم كي جا تيبان لكم باهت، ولكن هو ملي تيشرب العسل وتيبقى راه تيجي اللون ديالو ذهبي، تتجي على هذا الشكل البنات. تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله يا ربي، وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم ان شاء الله هذا رمضان بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي.